الصبح احلى. كان وصلنا الشلال بيخال. شلالات بيخال، هاي الشلالات. طبعا مكان كلش عالي احنا، طبعا مكان كلش عالي. يعني ما شاء الله، سبحان الله الخالق رب العالمين. لا يطيح الموبايل. طبعا الى ما نهاية هذا هو هذا الجراج من تنزل من هناك ينزلك شلون متعدد الطوابق، يفرك فد 6 لوفات 10 لوفات. شوف كرار وفارغ. يعني اكو غير مكان، هذا شارع. هذا نروح القلعة على البيت. لا يصعدون فوق شوف. يا موبايل انا حاطه هيك باعي مثل كيف لابسه. كرار المحمداوي بالبيجو، الله يساعد دينه، رجله يمكن انكسرت. لا والله ما بيها شيء، هذا ما هي ما في عضلات باع. اما كريستيانو صار. هاي عصومتي حبيبتي. حيدر المحمداوي. على الراس. زيوني ما ادري وين زيوني، ما هو زيوني. شوف هاي الجبال، سبحان الخالق. هاي فوق عربة الموت. هاي عربة الموت فوق. هذا زيوني بس.